السلام عليكم، أتمنى أن تكونوا بألف خير. مرحبا بكم في درس جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية في قناة فرنسي افيك زينب. إذا كنتوا أول مرة كتشوفوا قناتي فهي لتعلم اللغة الفرنسية من الصفر إلى الإتقان. درس اليوم سيكون بسيط جدا ومفيد للغاية. اليوم سوف نتعرف على le participe passé. قاعدة le participe passé dans la langue française et le participe passé est employé avec les auxiliaires avoir et être dans la conjugaison des temps composés. إذن le participe passé بكل بساطة يستخدم مع الأفعال مع الفعلين المساعدين avoir et être في تصريف الأفعال في الأزمنة المركبة les temps composés. هناك العديد من الأزمنة المركبة في اللغة الفرنسية ومنها بعض منها مثلا لو باسي كومبوزي وهو من الأزمنة المعروفة جدا والمستخدمة جدا وهو لو باسي كومبوزي. لو باسي كومبوزي أو بمعنى الماضي المركب والذي نستخدمه عندما نريد أن نسرد حدث من الماضي مثلا أو مثلا من بين le plus que parfait زمن plus que parfait أيضا من بينها futur antérieur et de l'indicatif et passé antérieur de l'indicatif. زمن passé antérieur de l'indicatif. كل هذه الأزمنة في مود انديكاتيف و futur antérieur. أيضا هناك زمن conditionnel passé و subjonctif و passé du subjonctif في المود du subjonctif وأيضا plus que parfait في السبجونكتيف. إذا هناك بالنسبة لهذه au mode indicatif وهناك أيضا في زمن conditionnel passé وأيضا passé du subjonctif et plus que parfait du subjonctif. هناك قاعدة في اللغة الفرنسية من أجل تصريف الأفعال وهي مثلا نحتفظ بالراديكال بالجانب الذي لا يتغير ثم نضيف له النهاية ونقول مثلا on rajoute au radical du verbe une terminaison qui dépend du groupe. يعني على حسب النهاية تكون دائما على حسب من أي مجموعة هو الفعل، يعني المجموعة الأولى أو المجموعة الثانية أو المجموعة الثالثة. كنا قد تكلمنا عن هذه الأشياء في درس تصريف الأفعال في زمن présent de l'indicatif. دونك وهذا ما يقع في جميع الأزمنة. نحتفظ دائما بالجزء الذي لا يتغير ونقول ونسميه بالراديكال. راديكال كلمة راديكال مثلا le verbe manger. بالنسبة لverbe manger le radical هو MANG و la terminaison de l'infinitif وهي ER. هنا على حسب الزمن الذي نريد أن نصرف فيه الفعل يتغير ER. مثلا le présent de l'indicatif on dit مثلا je mange. إذا أردنا أن نقول أن نصرف الفعل في passé composé، إذا أردنا أن نصرف الفعل في زمن الماضي المركب نقول j'ai mangé أنا أكلت. j'ai avec دائما سواء كان l'auxiliaire سواء كان avoir أو être نقول j'ai mangé.
هنا استعينا بالأوكسيليير avoir. إذا دائما ما يكون لدينا راديكال ونهاية. بالنسبة لو بارتيسيب باسي فأيضا لدينا لو راديكال على حسب المجموعة والنهاية. إذا لدينا 3 مجموعات. بالنسبة للمجموعة الأولى في النهاية نسمع الصوت A accent. هذا بالنسبة للمجموعة الأولى. المجموعة الأولى نقول جميع أفعال المجموعة الأولى tous les verbes. بالنسبة لي A tous les verbes qui se terminent par ER. وهنا نتكلم بالنسبة لأفعال المجموعة الأولى وأيضا le verbe aller وأيضا le verbe aller الذي ينتهي ب ER رغم أنه من المجموعة الثالثة. وأيضا هناك فعلين وهما le verbe naître فعل ازداد. نقول je suis né. On dit je suis né en 2000. أنا ازددت في سنة 2000 مثلا. أيضا هناك فعل آخر وهو le verbe être فعل يكون. فعل يكون في الماضي المركب نقول مثلا j'ai été. هنا ينتهي أيضا ب E accent وهنا أيضا ب E accent. مثلا le verbe aller ينتهي أيضا le verbe aller. au passé composé بالنسبة هنا نتكلم على le participe passé. On dit مثلا je suis allé. Je suis allé avec un accent à la fin. إذن بالنسبة للمجموعة الأولى التي تنتهي بصوت E accent هنا سنفرق بالنسبة للأصوات من أجل أن نفهم الدرس جيدا. إذن le participe passé هناك 3 نهايات E accent, le son E accent E, le son I et le son U. يعني نحن نتكلم عن الحالات المتداولة. الحالة الثانية عندما نسمع صوت إي في الآخر. هنا لدينا نتكلم عن أمثلة مثلا إي. بالنسبة لإي فنتكلم على أفعال المجموعة الثانية verbe du deuxième groupe. كما قلنا جميع أفعال المجموعة الثانية تنتهي ب ER. بعض الأمثلة مثلا وبعض الأفعال التي تنتهي أيضا ب ER. أمثلة le verbe finir نقول j'ai fini. أنا انتهيت. j'ai fini. أيضا le verbe réfléchir في آخر الكلمة هناك IR. في آخر الفعل هناك IR فنقول j'ai réfléchi ب I فقط. هناك أيضا أفعال التي تنتهي ب IS. le participe passé ينتهي ب IS وهي من بينها أمثلة هم بعض الأفعال المجموعة الثالثة من بينها مثلا le verbe comprendre يفهم. مثلا إذا أردت أن أقول فهمت أقول j'ai compris. j'ai compris من دون لفظ اس.
j'ai compris من دون لفظ اس. عندما نقول comprendre فنحن أيضا نقول apprendre. جميع الأفعال التي تنتهي أيضا ب RE DRE. أيضا هناك بعض الأفعال التي تنتهي ب IT وهي من أفعال المجموعة الثالثة، من بينها le verbe écrire فعل يكتب. le participe passé هو écrit avec IT ولكن لا نطق T. أيضا le verbe dire فعل يقول، نقول أنا قلت j'ai dit، أنت قلت، في هذا في الماضي المركب. إذا le participe passé هو عندما مثلا إذا أردنا أن نصرف le passé composé فنقول l'auxiliaire être أو avoir في الزمن الحاضر زائد le participe passé كما لاحظتوا هنا j'ai dit. أيضا هناك le verbe faire، on dit j'ai fait. هناك مجموعة من الأفعال المجموعة الثالثة التي تنتهي في le participe passé ب IT. إذا لاحظنا أن بالنسبة للأفعال التي تنتهي بصوت إي فهناك 3 أنواع، وهي أفعال المجموعة الثانية التي تنتهي بإي فقط، أفعال المجموعة الثالثة التي تنتهي ب ففي le participe passé تنتهي ب ES، وأفعال المجموعة الثالثة أيضا التي تنتهي ب RE هنا تنتهي ب DRE. فنقول écrire نقول écrit، dire dit، faire fait. ثالث مجموعة وهي الأفعال التي نسمع في آخر الفعل U. بعض الأمثلة وهي هنا نتكلم عن أفعال المجموعة الثالثة، هم الأفعال بالنسبة للصون U. فهنا نتكلم عن الأفعال التي تنتهي بوار، من بينها le verbe les verbes du troisième groupe qui se terminent par OIR war. بعد الأمثلة نتكلم عن le verbe pouvoir. بعد الأمثلة نتكلم عن le verbe pouvoir، نقول pu، j'ai pu. pouvoir فعل يستطيع، أو مثلا le verbe vouloir، voulu. أو مثلا le verbe voir، vu، إلى آخره. يعني الأفعال التي تنتهي بوار. أيضا le verbe avoir، le participe passé لفعل avoir وهو U. لكن هناك بعض الاستثناءات. بالنسبة من بين الاستثناءات التي لدينا le verbe s'asseoir. le verbe s'asseoir يعني يجلس. s'asseoir ورغم أنه ينتهي بوار إلا أنه في آخر نهاية لدينا ES. هذه الحالة الأولى. أيضا peindre هو فعل يرسم، je peins، فهو ينتهي ب T رغم أنه ينتهي ب DRE.
إلا أنه في البارتيسيب باسي ينتهي ب تي. وقد قلنا أن بالنسبة للأفعال التي تنتهي ب DRE فهي تنتهي ب ES. أيضا le verbe absurde أو بما معناه هو absoudre هو فعل، هو معناه pardonner يسمح. absoudre تعني تسمح. ففي البارتيسيب باسي تنتهي ب اس. هناك مجموعة من الاستثناءات. هناك مجموعة من الاستثناءات. عفوا هنا سأكتب absoudre هنا. هناك كما قلت مجموعة من الاستثناءات، لكن على العموم بالنسبة للبارتيسيب باسي فدائما نفرق الأفعال على 3 مجموعات. النهايات التي تنتهي ب accent أو I أو le son U. أيضا ممكن للبارتيسيب باسي أن يأتينا على شكل adjectif. مثلا نقول je suis fatigué، أنا متعب. je suis fatigué أن يأتينا على شكل adjectif. أو مثلا نستخدمه في la voix passive. مثلا إذا كما تلاحظون فهناك عدة استعمالات للبارتيسيب باسي، ومن بينها هو تصريف أزمنة المركبة. كان هذا هو درسنا اليوم. إذا كان لديكم أي تساؤل أو اقتراح أتمنى أن تتركوه لي في التعليقات. إلى اللقاء.